السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المهندس علي محمد صالح من الحلول المعلوماتية، من مركز ليالس للحلول المعلوماتية والبرمجة والتصميم. أقدم لكم اليوم مكتبة ليالس للكتب والملازم وطريقة الاستخدام وتحميل جميع الكتب والملازم منها. نكتب بالبحث جوجل مكتبة ليالس للكتب والملازم، نضغط enter، راح يطلع لنا بالتحميل اول شيء، نضغط عليه راح يطلع لنا هذا ال website. راح ننزل لجوا نختار المرحلة اللي نريد نحمل من عندها الكتب، مثلا نضغط على المرحلة الابتدائية، مثلا نختار الصف الأول ابتدائي. راح تطلع لي جميع الكتب مال الصف الأول ابتدائي. هنا عندي محاضرات إضافية، وعندي هنا أقدر أحمل كتاب مثلا الإسلامية، هذه المواد مثلا هذا أضغط تحميل راح يتحمل عندي كتاب الإسلامية. مثل ما نشوف تحمل عندي كتاب الإسلامية. وهكذا بقية المواد. إذا أريد أحمل من الإعدادية، من المتوسطة، من أي صف. تحياتي لكم، وإن شاء الله الموقع يكون نال إعجابكم، والموقع إن شاء الله راح تلقوه بالرابط أسفل الفيديو. تحياتي.